محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك يا أبا القاسم محمد بن عبد الله ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا سيدي ويا مولاي وعلى ابنتك فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا رسول الله وعلى أئمة البقيع الحسن بن علي وعلي بن الحسين ومحمد الباقر وجعفر الصادق عليهم السلام وأهل بيتك الطيبين الطاهرين ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أمير المؤمنين. السلام يا إمام المتقين وقائد الغر المحجلين. السلام عليك وعلى ضجيعيك آدم ونوح وعلى جاريك هود وصالح. السلام عليك وعلى ملائكة الله الحافين حول حرمك الشريف المستغفرين لزوارك ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك أيها الشهيد ويا ابن رسول الله. السلام عليك يا خيرة الله وابن خيرته. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين وابن فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين. السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والوتر الموتور. السلام عليك وعلى ولديك العليين الشهيدين. السلام عليك وعلى أخيك حامل لوائك في كربلاء أبي الفضل العباس. السلام عليك وعلى أختك المسبية زينب وعلى نسائك المسبيات. السلام عليك وعلى ابن أخيك القاسم وعلى ابن عمك مسلم بن عقيل. السلام عليك وعلى أصحابك المستشهدين بين يديك. السلام عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك. عليكم مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. وعلى ملائكة الله الحافين حول قبرك الشريف المستغفرين لزوارك جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام على الأئمة المعصومين موسى الكاظم ومحمد الجواد وعلي الهادي والحسن العسكري عليهم السلام على ملائكة الله الحافين حول قبوركم الشريفة
المستغفرين لزواركم جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا غريب الغرباء وبعيد المدى وذا من الأئمة النجبا. السلام عليك يا سيدي يا علي بن موسى الرضا الراضي بالقدر والقضاء. السلام عليك وعلى أخيك القاسم وأختك فاطمة المعصومة. السلام عليك وعلى ملائكة الله الحافين حول حرمك الشريف المستغفرين لزوارك جميعا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا صاحب العصر والزمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن. السلام عليك يا شريك القرآن. عليك السلام يا إمامي وإمام الإنس والجان. سيدي عجل الله تعالى ما وعدك من النصر وظهور الحق على يديك، وجعلنا من خيرة أنصاره وأعوانه والذابين عنه والمستشهدين بين يديه وتحت لوائه. والسلام عليك يا مولاي وعلى آبائك الطاهرين وأجدادك المنتجبين المعصومين ورحمة الله وبركاته جميعا. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.